سلفي. انت شو قصتك؟ ما حدا علمك من قبل انه وقت يكون حدا طالع من البيت ما تناديله ابدا؟ لانه ما بيصير. كمان ما بيصير تكون عيلتك ضدك يا سلفي. حابة أسألك كم سؤال هلأ. شو هالكلام الفاضي؟ كيف بتحكي هيك مع الناس بدون تفكير؟ أنت أخذت صور لأنور ولميسون؟ صور؟ أي صور هي؟ الصور اللي كانوا بهذا الظرف. شوف شو بدي فكر لما أشوفهم. يلا قول. أوه هيك لك. حضور الكنة الجديدة على بيتنا تحول البيت لمحكمة واستجواب، تتوجه من أي حدا وبأي وقت كمان. لكن يا جوري، بما أنك مصرة تسأليني وتتدخلي، بالأول تعلمي كيف تطرحي السؤال. زوجي أنا هو اللي موجه الاتهام لإله، يعني أخوك. وإذا لقيت دليل ضد هالشي واسمك مكتوب عليه، شو بدك يعني أعمل وقت أضيع من إيدي هيك دليل؟ لهيك ما تواخذني سلفي، بس طرح الأسئلة هاد من حقي، ولو كنت مكاني كنت عملت نفس الشي. إذا بدك إلك حقوق أكثر من هيك، بس لازم تعرفي شغلة عني كتير مهمة. وقت يكبر راسي وتنحى شي، فحضرتك ما بتجبريني، أنا فيني ما جاوب على الأسئلة أبداً. فهمي هالشي منيح. لما أسمع كلامك ما بعرف ليش بحس إنه ما بدك يكون أنور بريء، وبدك تثبت هي التهمة عليه كمان. خلص، اوعك تحكي كلمة تانية بعد. إذا اجيتي على هالبيت كزوجة لأنور، هذا ما بيعني إنك تسلطي علينا. أنت من عيلة فقيرة، ولا تحاولي تكوني أكثر من هيك. وانت كمان لازم تلتزم حدودك معاها. بعرفك واعي، ما بهم من وين اجت جوري، هي صارت مرتي، يعني كنة العيلة. من شان هيك لازم تحكي معها باحترام لو سمحت. إذا بدك فيك أنت ما تجاوبها، بس ما بتحكي معها بهالطريقة. بدك تسمح لي، أنا ما بتحمل حدا يحكيها بطريقة سيئة. وبالنهاية قلت لك هي مرتي. هي شغلة صغيرة، وهلأ كبرت وانفهمت غلط. إذا هذا الظرف عليه اسمي، هذا الشي ما بيعني يكون ملكي أنا. طيب لو كان عليه اسم جدي أو أمي مثلا، كنتي رح تحاكيهم هيك؟ برجع بقول لك إذا اسمي على الظرف هذا ما بيعني تدخليني بموضوعه. أنور هو أخي، والكل بيعرف قديش أنا بحبه، وانتي قلتي إنه أنا ما بدي تثبت براءة أنور، مو هيك؟ أنا هادي اللي عصبني منك. شوف أنور، أنا شايف إنه مو بس إلك، كمان في حدا بده يوقعني. أو ليش حتى ينحط اسمي على الظرف هذا؟ سلفي كان لازم تخبرني بهالشي، ما كان صار شي بيناتنا اليوم. بسيطة جوري، من وقت ما بلشت هالشغلة وأنا عم فكر لدرجة إنه ما عم بنام. لهالسبب أنا عم عصب. على كل حال الحق مو عليكي انتي، كل شي صار واضح. أنا رايح لأنه عندي اجتماع مهم بالمكتب. أنور، لقيت الدليل ضد ميسون وهو بالغرفة. بدي فرجيك عليه هلأ، يلا تعال. أنا عملت غلط، غلط كبير كتير هالمرة. قبل أنور كان لازم وقع جوري بالأول، لأنه بسببها صار أنور يتشجع ويقدر يواجهني بدون ما يحسب لي حساب. بس جوري كيف حصلت على هدول الصور؟ أنا لازم نبه ميسون لتنتبه أكتر، لأنه جوري ذكية وما بيفوتها شيء أبداً. لازم نضل سابقينها بخطوة دايماً. أنا لازم أعمل شيء وبسرعة، مو لازم أنتظر أبداً. جدو، سلفتي، لك أنا خليت كل الصور هون عندي، بس اختفوا من الدرج هلأ. كيف بدهم يختفوا هيك فجأة؟ يا جدو، نحن ما فينا نثبت براءة أنور غير فيه. شو بدي أعمل هلأ يعني؟ لا تكوني حاطتيهم بدرج تاني. جوري، دوري يا بنتي. كيتكي، دوري هون وأنا حدور هنيك. ما في شي هون يا ربي، ما في شي.